هذا نواف الشهراني يعرف الاسعار. نواف الشهراني، كم اسعار الطليان في بيشه؟ ب 1200، ب 1300. حلو. شكرا، تعال. تعال، ايه. 1005، حتى الطبخ بتخليني ادفع طبخكم بعد. والله بعزم الشهراني والشهري على حسك. ان شاء الله تعزم شهران وتعزم، مالي خص، اعزم اللي تعزم. انا رجال، عاطني اسعار خرفان عندكم. 1003. خلاص، تم. تحولها ذا الحين. ماني بحولها لانك ما انت فايز. بس تحولها ذا الحين، انا علمتك. حولها ذا الحين قدام الناس. طيب، لا فزت انا. احول لك، الله يدبل كبدك. حولي وش؟ يدخل سالم ولد عمي، يعرف كل شيء، يدخل التطبيق اللي موجود في التطبيق بحوله. اي تطبيق؟ بوكينج. كيف المولود تحوله؟ تبي تحتاج suite، تخسي وتعقب غرفة ولا تشرط علي لا ولا شيء. مو غرفه، مو غرفه، نص غرفة راضي. غرفة غرفه. راضي. في غرفة، اليوم ايش؟ ايه، مو ب weekend يعني 900. 5 حلقات. ويش؟ امسح على شاربك. علي الطلاق انتصرك الحواله ذا الحين، والله انتصرك. والله. الله ابرك من الشارب وابرك من الكلام الفاضي. جولة جولتين، لا ترتعد، لا تقوم، لا تنهت. اي والله. واحدة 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 واحدة. انا اخو عيد، ارتعد وانا اخو عيد. دل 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 يا تسوي فيها شنب هو، والله ما عندي في لحيتك، اشهد ما عندي فيه. رجل يفهم من كلمته، لا يقول. يا زلمة. تحسب اني مثلك ما تهايط الا لا شفت الداعمين ملتمين عندك، الحرام ما دريت عنك. والله العظيم، قسما بالله اني ما ادري من اللي عندي. طلاق النار. لكني ارد الحلو. يومك خوي اللي صح، يومك رفيق اللي وانت شجاع تتحمل ريجي بجنب المثيل، بس يوم هملتني، شوف الحين بينه في عيونك الدله يا الذليل. والله انت بين ذا الحين. إيه، شوف، اتق شرني، شري، اتق ما شر. من شر يا رجل. ما فيني شر. يدك رجل. اصابحك. دقيقة. اصبر، مبطي من الاجواء الحماسية، خلنا نطق لي ذيك الشلة اللي تخلي 10 2. جولة جولتين. جولة واحدة. لا تقول لي جولتين. شطه وشاهي، تخلطها سوا وتشربها. انت واضح انك مرتبك، لا ترتبك، ترى اذا دال روح ارقد، ترى انا ما اذكر اني رقدت وانا في خاطري شيء، حاول انك طيب. تقدر. طيب، شطه وشاهي. ما عندي شطه ولا اقدر اشرب شطه، ممنوع منها، لي سنة ما شربت. اعلمك بالصدق، اقدر اسلك لك ثم اسحب عليك. طيب، ليمون عندك؟ لا والله ما عندي، عندي شاي بس. شاهي عندك؟ ها؟ طيب، وقهوة فيه؟ عندي شاي، عندي قهوة. ها؟ تعال تعال، شاهي ورق فيه؟ إيه. ايوه، عندك قهوة صح؟ انت داخل حواج، خلاص علي. ويش؟ يلا اخلص. انا اسالك، شاهي فيه وقهوة؟ خلاص كاس عني اعلمك من ذا الحين. اصب لك. إيه، ولا لدبك ولا لا اخليك تقص في مشيبه. يا ولد برقد انا ولا سرعة. كاس تخلط بينها نص قهوة ونص شاي ورق. تعاقب بتروح. تمام. العب العب انا جاهز ارسل. لا بسرعة خلاص. تعال. انا ابي اللي عندك يشهدون عليك انه تنتهي الجولة تنفذ بسرعة يا بن شعفول. على طول. كلام واضح. العب. جيب جاهز كله. تكبير. حق. يا عيال انتبه يا عيال، لازم 45 شخص، لازم 45 شخص. نبى قلوبكم يا عيال، معدبه يا عيال. كفو يا عيال، اللي ما كبس يكبس. الله يسعدك. لبى قلبك لحم. مرحبا دحروم. حيوان العين يا دحم. طلع قلبك دحوم لحن يعني ما عدمك. انت جحف العيال انت ولا انا ان شاء الله ما عندي. بو بو تعال. سلام والله يقدم يقول وين سعد؟ دحوم لبا والله خشمي لحن. ايش حكمك؟ انا شهانه مكبسين جعلني ما عدمكم. ها ايش قلت لك انا؟ معلق عندي تكبيس. كم مرة انا ارضخ فيك؟ معلق عندي تكبيس. ها قم وخلك رجال ونفذ يلا. تحول ثلاث. قم. ثلاث. ويش؟ عطنا ورق الشاهي يا مدمن الشاهي، وحطه في كاس وصب عليه قهوة واشربه، والله لا سد نفسك من الفطور والله. يعقوب لا لا ما بي. قم. ترضى انك تسد نفسي من الفطور؟ نعم ارضى ونص. طيب انا ادري انا اصلا كنت حاس. غيرتك البراندات الفلوس. ما شاء الله. لا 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 ما بيطلي ما بي. ابني ما باطنيته انا اعلمه. ثاني صغير. يا ولد ما فيك هوا. احش فمك من الشاي. خمه ها عشان ما اكلك العلبة كاملة، خليك رجال. زود ارزاقنا نهب وصياح تزين ولا جعلها ما تزين. ما طاح من فم الفهد جايع الراح، ما طاح من فم للحصيني، ما طاح من فم الفهد. الله يا ذي خلا سد حلقك بشاهي. تفهم الكلام انت ولا تفهم؟ يا قدمي كان عمرك يوم شلتي. يا ولد راسي يوجعني. اوه وش يا ولد جاني. جاني خمول. قبل الحكم ولا بعد الحكم؟ قبل. قبل الحكم؟ والله اني جاني خمول فجأة والله. ايه خلاص، اكل الشاي يا طقعان، اكل الشاي. يا ولد الله يلعن ام الشغلة، اصبر يا ولد، انت صح حسب الدعوة كلها حكم ما حكم، اصبر اصبر. الدنيا ما خلقت يوم وليلة. اكل الشاهي والبخ. يلا كفو دحم، كفو منك. يلا ورع. ايش فيك؟ معلق. ارحب التب الاول متكي فيه محمد. يلا اخلص بس، يلا اخلص يا وجه الجعري. انت التب الاول؟ قطع على حسك. يا حليل والله كبرت العيال. امردغك على حسك، اطلع. يلا اخلص قم بس. ما ادق عليك مالك، ما اشتقت له. ما اشتقت له؟ من هو؟ مالك. لا ما دق لي، اشتقت له. حتى انا ما دق علي، بس اني مشتاق له. ايه احبه يا اخوي. كلنا والله، وفي احد ما يحبه مالك؟ يلا. ولد. ها. انا لك محمد، انا برقد. هو شيء. والحكم؟ بكره انا اكتب لك. ايش رايكم بث يوميا؟ انت ليش ما تبث يوميا؟ اخلاقي تجارية اكثر الاوقات. متى تصير سياحية اخلاقك؟ اذا شفت. رب قلبك. سامحك. يلا يا خفيف تزم. مع السلامة يا الخسيس. لا طلع الحصانة ذي من ضلعك يا عديم الاحساس. يا اخوك ما عاد فيني. يا تويتر ادخل مع عبود. عبود فاتح بث، أربع فاتح بث، هو باقي فاتح. لا ابشروا به. يلا يلا ابي اقتضي فيها طلعه على جنب. اذا رجيلي جاء تعالوا هنا يقول لك عشان ادري انا. انت تطلب حكم. لا يا عيال، لان قبيل فاز علي، فاز علي وقال ميدي انا سمعت يعني اعطيتك كذا وكذا. دقيقة، وينه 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 يا اخي، يطلع لي مشغول. ايه حنو. وش يبي الكلب ذا؟ يا عيال واضح من حدين على بعض، شو السالفة؟ إيه، اطلع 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 يا الخفيف، انت اطلع انقلع. لا والله ما حد يا الربع. انتم رجال تلعبون ايه، اذا انتم رياجيل ومن احكام عبود الشهراني لا تقول سامحتك، انا راضي انكم تلعبون انتم اثنين وانا لحالي. انا والله ما ابي. ليه يا طقعان؟ عبد الله، خايف منك. عبد الله، عبد الله لبي. تعال. يلا يلا يلا، سر امها يا ابو خشم، تخيل نلعب معك. انقلع يا كريم، ما حد يحبك، سرها. على امك وابوك من التزل لا فاز بنتني بالعذاب وتقطع ارزاقي. البرد الاجل من شعب زواد اشعابه ولا مشاعب غرامك وانت براقي، ولا مشاعب غرامك وانت. هذا فوتوشوب ولا حقيقة؟ سألتكم بالله. لا حقيقة. مالك من الجسم غير المتن أردافه، زاوية خصر على الشبر متلاقي. لفيتني لف سير فوق حدافه، وصرفتني من فادخل على امك وابوك من التزلافه، تبتني بعذاب وتقطع ارزاق. يصير فيني كذا. انا اوريكم. طلع اللي اخليكم تدوروا اللي ما تعينون. تراني ما يا عادلي والله لا أدبه. معاتيه ولا انا انتحاري في كل وقت متواجد. هذولا بي طقعه الاثنين ذول، ولا حنا سيقنا جلد، حنا جيناها كل شيء. لا ما هذا لا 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 يا الربع، انا افطر واجيكم. عشان تزين السوالف. يلا انا بفطر واجيكم. لا تسألين شي راح وكان. تسمعوني؟ عصره إنسان شي راح وكان. تسمعوني؟ تسمعوني؟ باجي انت في بيشه. نعم صحيح. انا قلت جبتوها وانا القلب بعد الشيب، وجتني بنات الغ مسافرين مسافرين في أمان الله. دا مثل دربه بعد يقول من المقصود هو يعرف نفسه. ولا مسافرين في مالا ما ادري وين، في مالا يا مسافرين في مالا ما ادري وين، يمتى تجون او ما تجون يبقى الامل من قلب الحنون، يمتى تجون او ما تجون يبقى الامل قلب الحنون، في الله يا مسافرين في الله ما ادري وين. تحس مني ما احس؟ تراني احس وانجرح وتسوي فيني الحركات هذه. تروح تلف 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 ما تلقى واحد مثلي تحملك، رغم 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 الاشياء اللي تسويها فيني، الا اني لا زلت احبك. معنى الله ابو جدك اني داري اني بخاين. اهداء لك. لا صوت القطار، القطار صار كبير. أبو قوس مصنوع من الحليب الطازج. كراميل. بوابة. ليه قلبي أنا أتعدى شوية. غابوا غابوا سلوا ينفعوا غابوا. النصير بحبك هتلر دكتاتوري واكبر ظالم. سلوا يا عيال. او هذا كنا نشغلها ايام الثانوي. يوم خلصت الثانوي كنا نفرح في المداح يا حياة من اول. إيه، بنرجع الذكريات شوية. يا ولد شو الاغاني اللي كنا نشغلها؟ حلو. اشكرك كل الشحكي وياه. يا فيك بعد. عني والصبر ضعف التاريخ، أشكرك كل الشكر. علي والصبر الفرقة مو حلوة. أجل كل شي ما يسوى، الهم وضنا يدوى. تقدر تتعب تاني شيء. والله يا فن، اشهد انه فن يا عيال العراقي، بس حاليا الوقت الحالي والله العظيم لو يا اخي سبحان الله يا اخي، مع ان اول كنا نسمعها، دحين يا لو وش ما سمعتها كذا ما استطرب عليه يهود. عراقي. مواتني ياخذك مني ياخذك مني. سياحية حلو. تريني مشتاق ولا الوقت جابك، يا هلا بك في غيابك. والله ودي ان النت في البر حلو، ولا والله اوريكم الربيع والحياة. بس النت ما، الحمد لله وجانا اليوم مطر. الحين انت وين رايح عشان نعرف؟ انا في الدير الباطن. جيتني مشتاق ولا الوقت جابك، يا هلا بك في غيابك. لين جيت غيابك. جيتني مشتاق. هذه البثوث هنا، يعني كل البثوث حياة. ارحبي عليا. شيء تفضل. شنو حياة؟ والله حياة يا ولد. تسولف مع العرب يا ولد تستانس. كل شيء وانتهى بك. لم توفق، معليش راشد الماجد لم تتوفق صراحة. نبيل شعيل فاز عليك، ابو زغود ذا مو بسهل، فاز عليك صراحة. اسمع نبيل. مشتاق ولا الوقت جابك، يا هلا بك في غيابك. لين جيت جابتك دنيا أو وحشة غيابك، المهم إنك وصلت اللي بغيت. جيتني مشتاق الوقت جابك، يا هلا. حمدان ترى بدي عليك، أنا علمتك. علم الشعر. شوف الشعر. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيف الحال؟ والله بخير. دوم ان شاء الله. من وين يا السناوي؟ من جازان. احلى ناس. الله يحفظك. من وين انت؟ من بيش. من بيش؟ هلا بجارنا. الله يبقيك يا جار. كيف الحال؟ منيح. بيشة بيشة. بيش بيش مو بيشة بيش. اي شفت ذا. اسمع، ابي اسوي زي شعرك. بشرط. اللي هو؟ اذا فزت علي. افوز عليك ايش؟ بكل شيء وانت جولة ما العب يا اخي. شعرك نفس شعري. اسمك احمد انت؟ يا ها؟ يا احمد. تغني راب انت ولا وش؟ ايه عشان اغني. ايه كلاش العم وكر العصفور. يلا يلا غن راب. تفضل. ساعتها يجوز الحال يقعد فيها افكر مقصر ما انا حافظ. يا بهاج. ها تلعب؟ لا ما العب جولات انا يا حبيبي. ليه؟ مجازي ترباوي. ايه حمضيات. شايف انا من اول. ليه ما عجبتك؟ بالعكس احبها بس ماني ترباوي. وش؟ احب. سفن بس ما ندري باوي. لا هذا حمضيات. انا عارف ان حمضيات يا بهاج. غيره. تحب القاحي ولا وش اسمه؟ ولا شو من هو دور جيزان الاول؟ القاحي القاحي القاحي. القاحي القاحي رقم واحد في جيزان. القاحي ولا بندريتا؟ لا القاحي. بندريتا ما تابعه، حق الاطفال بندريتا. كفته؟ كفته بالكفاكي؟ لا القاحي. القاحي number 1. القاحي رقم واحد من بعدي، يعني من بعدي انا الاول والثاني. بكل شيء وانتهى. اسمع ها دويدي، والله شكرا على معايا واحد مطرب ابغاك تسمع صوته وتقيمه، ايش رايك؟ عطني اياه، وينه؟ دق دق دق. تعال يا حبيبي. اسمع بالله قيم من جد. ها يلا تفضل. يلا اعطيك كنبة والمسند شيء مقرب. بيور. غني اجنبي ولا خليجي؟ لا عادي خليجي. سلم عليك الناس سويدي، سلم عليك الصديق الزباو. قال لك سويدي سلم عليك يا بهاج. الله يسلمك. إيه عزوز واو والنعم والله. الليل لا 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 لا, لا تجيب طاري هذا ارجوك. معليش والله ما اعرف. سراق اسطوانات هذا. اسلم اسلم غني. يلا يلا غني غني بدون موسيقى. مش تغني عشان اعرف. روح روح. انا اغني ما اطلع وجهي. طلع وجهك مستحيل. ياي قبل ما تجرح تظلم وتبلى، اسأل اللي عمره ما خيب ظنونك، هم حكوا لك انه يلعب ويتسلى، وانت متكذب خبر صدق يخونك. قبل ما تجرح تظلم وتبلى، اسأل اللي عمره ما خيب ظنونك، هم حكوا لك انه يلعب ويتسلى، وانت ما تكذب خبر صدق يخونك. تحكم بإذنك وربي خالق عيون، ما حلوة تتبع اللي يعذلون، ليه تخسر شخص لك وافي يخون، والسبب لأنه ما خلاك تحسدون. تحكم بإذنك وربي خالق عيون، ما حلوة تتبع اللي يعذلون، ليه تخسر شخص لك وافي يصون، والسبب لأنه ما خلاك تحسدون. صوتي افضل. كنت شاك في حنجرتي الذهبية لين دخلت معكم، دريت اني ماني بحولكم. انا مبدع مبدع، انا ماني بحولكم، بس الحسده حسده. يا حلو صوتك معهم، انا شد، انا داري اصلا من زمان صوتي حلو، بس انا رجل اتعرض يعني الحسد من الناس وكذا، بس اني صامت. شو بس تكفون خلوني اشغل الاسد، اغنية الاسد، بما ان يعني طرها الاسد وكذا، انا واثق من نفسي، هذه هدية لنفسي، استاهل. والله اني كفو، اني استاهل اني اهدي نفسي. والله لا اهدي نفسي. الو، السلام عليكم. الله يلبي لك، كيف حالك حبيبي؟ الحمد لله كويس. ايوه، وينك؟ حبيبي انا موجود هنا. خلصت؟ ها؟ ايوه. خلصت؟ يلا يلا، تبيني اجيك او اخذك؟ اجيك. يلا انا اجي، انت اشيل. لا لا شكرا، انا اجي بس. لا طلق اني اجيك يا رجال. انت خلاص شغل؟ خلاص انت شغل؟ ايوه خلاص. يلا يلا، ما في. شوف انا شوف انا يجي الحين ردميه، انت شوف انا. لا انا ما اجي. انا كني انا اشوف انت كذا بعيد. شوف ها. ايوه شوف انا. شوف. انا اجي. يلا انا اجي. شكرا. امي في صديقة امي، قالت امي خل العامل يروح. قلت ابشري، ويروح لهم العامل يشتغل عندهم بس بعيد عليه. واروح انا اجيبه. بسم الله. عشت يا ند. مسكين يمشي بعيد، فعشان كذا خلني اهدي نفسي. الصمت عن بعض البشر يعتبر جوع، ما كل هرج يستحق الإجابة، وإذا لجدل العاقل فالممنوع. ارحب ارحب ارحب. الله يهديك، كيف الحال؟ طيب، ايش حالك؟ شو علومك؟ طيب الحمد لله. تبي ماء؟ ماء. ينقصك وانت في زود. وش الحال يا اخي؟ متى رقدت البارح؟ ها؟ الحمد لله. متى نوم انت؟ الساعة 10. 10؟ ايه. صليت في المسجد؟ أنا صليت في الاستراحة. أنت؟ أنا موجود استراحة. إيه. أنا أشوف أنت سيارة ما في موجود. إيه. كنت في استراحة. سوا سالم قرقر. هنا خلاص الشغل. مين كويس؟ أنا ولا سعود أخو ولا فلاح كبير؟ كويس زيادة. يمكن كويس كبير. كبير؟ إيه. فلاح؟ فلاح. يستاهل. هو حرمة؟ هو اضرب هو. لا لا. لا هو يضرب حرمة. لا لا ما يضرب. أنا أشوف هو. طبيعة كويس هذا. ها؟ هو كويس. فلاح. كلام 100. متى انت تشوف؟ رمضان؟ رمضان شوفه، بعدين يجي هنا بيت شوفه موجود رقمه. والله رب. هو كلام شيل، انا رقم شيل انت نفر غير انت اكلمه. يقصدني يبغى شيء كلم انا. كلام بلاح. ايه يبغى شيء كلم انا، يبغى فلوس يبغى اغراض كلم انا. اكو سمسم. سعود. شكرا. هو كويس سعود. يس. ما في قرقر زيادة. لا. مين قرقر زيادة؟ فلاح، سعود، بهاج. لا ما في قرقر، كله نفر. كله نفر ما في قرقر. أنت تربية والله كويس، أنت أخو كله تربية كويس 100. تربية؟ إيه أنا كل بابا ماما تربية 100. بابا موت مسكين. ماما كويس. ماما أول سوي مشكلة. الحين كويس أنت. الحين ماما خلاص، بس أول أنا صغير ماما تكوندو معلوم. ممكن هو كلام يجي أنا ولد يجي كويس. بس ماما يضرب زيادة. مشكلة. يجي أنا مخ ما في. لا كويس. والله ما عاد معك كويس يا أخوك، يضربنا علينا. يعني الحمد لله الحين كويس. ماما سوي يدق جوال ولا ما يدق؟ لا هو في شغل بعدين كلام، ما في شغل. ايش شغل ماما؟ هو اغراض شيل غنم. ماما سوي اتصال يشيل اغراض غنم؟ إيه. ايش يعطي؟ ممكن اكل ولا شيء، خبز. يعطي غنم؟ ايوه يعطي. أنت شوف بيته بنغالي يجي ولا ما يجي؟ بنغالي ما أدري. هو يجي أمس؟ لا ما يجي. أبو جد. الرجال ما يدري عن. ايوه اسوي اتصال. سالم. ايه الرجال ما يدري عن البث، عشان كذا انا ما ابي اسولف. ايه يلا بكلمك. ايه ما ابي صيده. يلا يا شيخ. يا كل دمنا انت اني بتفاهم معكم انا. خل 70,000 تمسي وخل غير كلام فاضي. نزل الرجال ذا وتفاهم معك. يلا مع السلامة. خالد كويس الحمد لله. يلا سالم كلام مسوي خالد كويس الحمد لله. يلا انا ما ابي اشوف شو اسمه، ما ابي اشوف البث. دم الاسد صامل وكل درابه. ليش؟ السبب مجازي، عشان يسولف يسترسل. لو ان شاف البث ما سولف. مبروك 70,000، الله يبارك فيك ويزيدك من واسع فضلك. أنا ضايقتني دمع. رد لو ينقصك يا حليل، عاملكم حياوي يا حليلك، انت ما تعرفين تسولفين. ايش دخل؟ ما ادري انا مطفش. طيب 70,000 الصراحة. طيب عافية ربي، 70,000 عافية ربي. أهمه لو كذب علي ما همه، غلا يقول قلبه ودمه ينادي الحب في نظرة عيونه، يقول الصدق ولا ولد عمه. أهمه لو كذب علي ما همه، غلا يقول قلبه ودمه يقال الحب نظرة عيونه، يقول الصدق أن ولد عمه. أهمه. أيضا كذا الناس صار دوامات ما راح توفق، بس يا الله كل رايح كل يداوم كل انت سربوت مقدار. ليه أنا ماني في الجامعة للحين؟ لو إني دارس أطيب لي. صار بيضحون ما أدري. تم اختطافه، تم اختطاف، ظنها مخطوفة. وياك وياك الرحمن وجه الله يدمرك. الحرام انك خبيث الدماني. وياك وياك خليني وياك من درب الايام تعرف تحبني تريد ما غيرك ولا عيد ليش اسكن بعيد يا البيت قلبك. وياك وياك من درب الايام. ماكو شي شبهك فدوة فدوة. قاعد الحين انت اختبارات ولا؟ والله اني قاعد اطالع الناس موتري مو مظلل وعينهم هنا كلهم يدرون اني باج وعنيهم كذا لين تكسر رقبتي وانا عاين فيهم. سلعي سلعة. تمر علي فترة في حياتي اخيط فيها بزرق. عطني من 2016 توك. اشتاق اشتاق. ليه تعكس؟ okay طلاقنا. okay وقف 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 وقف. ليه عكس ليش؟ ليه يمشي كذا؟ ايوه بس ايش مشكلة انت يمشي كذا؟ يمكن يجي بزوره انت صدم. يلا السلام عليكم. غلط سلامات. انت قاعد تمشي عكس. ما يصلح الكلام. يجي شو اسمه واحدة من الولعان يصدم فيك. ما عندنا احنا كن يمين. امشي صحيح امشي سيده. تراب اشرب زين ربي يسامحك. ربي يسامحك يا ولد. ابي اصير مدير شركة وتحت يدي 900 موظف. قول عن شكلي مقوى ثروتي. يعني دقيقة قول أقل راتب 5000. دقيقة 900 ضرب 5000 الله واحد 4.5 مليون. 4.5 مليون في الشهر ضرب 12 أوف 54 مليون. يعني عن شكلي يعني كم الثروة؟ 54 مليون. يو لا يعني كم ثروة الشركة؟ مليارات. ما به الا التراب، التراب يملى جغبس يا الحسودة، حتى على حلمي قحصتي بس من هناك تعدين. الله يرزقني ذا الوظيفة واحط واوظفك عندي. وظيفتك وش هني؟ كل صبح احطك في قدام الباب حق شو اسمه حق مكتبي. كل صبح اسطرك مخمس وادخل، هذا دوامك. وطالع بك واسطرك لا مو مخمس، لا احنطك في الشمس. اكدك. يلا ربياتي 54 مليون الراتب. 54 مليون. صلي على محمد. ترى في ناس كذا والله انا قابلته، انا شخصيا قابلت لي شخص جلست انا وياه اقسم بالله انه يصرف 50 مليون في السنة رواتب. ورب المصحف اني اعرف اسمي ما اعرفكم، قابلته كذا وجلست معه. اي والله ترى بنادم طماع. حتى لو ان عندي دي كلها تلقاني اقول يا رجال لو ان عندي، لو ان عندي الوظيفة ذي، ولا لو ان عندي، تلقى. طيب المكسب لك والله يا اخوك، لا تسألني عن المكسب، هذه لا تسألني عنها. يا مور ارحب مني. زين شو اسمه؟ ماني مع النفس. لو انه غيرك علمته، بس انت لا، كذا شخص. وجه الله يا الثانية. حسود، نعم حسود مقطع أربع. أشتاق أشتاق لعيونك أشتاق، ما أحب الفراق، أحبك أنت. يا ناس يا ناس ما صدقني عيوني الإحساس إنك عرفت. أشتاق أشتاق أشتاق. يا ناس يا ناس السلام عليكم، كيف حالك؟ رب راجعين حالك. كم هو به؟ ايه لا يا رجال، خرب المطر، بيع برخص من كذا يا رجل. حطه عندي، ما هم مشكلة، وكلوا الحلال. بس ما تبيعونه؟ عادي لو خرب المطر، امال احنا بنعمل ايه الوقت؟ هو ما لحقش المطر اساسا. ليه؟ جاي من الوادي توه جاي. والله الوادي ما فيه. ما هو بواقف من امس؟ لا والله ما هو بواقفه من امس، وتوه جاي. امال انا لما تشرح فيها ليه كده، تعال نحط ايدك اللي لقيت فيها رشه في اي شيء، المطر هنا بيشه بس، لكن الوادي والله ما في شيء. ولا لك الاكياس دي معك؟ الاكياس دي معنا. كم هيبة؟ كيس على 5 ريال. ما شاء الله 18 كيس. مشروع ذا ولا؟ لا لا عادية، ما في مشروع. مو مشروع؟ لا. والبرسيم ما تدري كم سعره؟ بس ماشي مشروع؟ ايه 22 23. يلا الله يوفقك. تمشى يا حبي، لا تسوق يا ريجي، اشدني ما اسمع به حتى لو اني مشري. آلي الحر يا ريجي، احب التسوق، حب اقع في اي شيء، في اي شيء يطري عليك. اخر مرة، ايه اخر مرة كنت في الرياض، يعني ما التسوق اللي تسوقت انا وسالم، ولا شرينا ولا حاجة، الا ظني اني شرينا عوده وكندره، الا والله شرينا كندره وعوده، بس دقينا يمكن 3 ساعات تسوق، اسال عن ذا السعر وهذا. السلام عليكم، كيف حالك؟ كم هو بلبتكم؟ 100 ريال. والحب ما يلعب فيه مطر، ها؟ ليه؟ كيف ما في مطر؟ امس ما يجي بالليل مطر، ما يجي هنا مطر، ها؟ يعني ما عندكم شيء خربان للبيع؟ يلا مع السلامة. مع السلامة. احنا جينا من المطر وانا جاي اتصيد، بس لابد من صياد الفهودي صاد يا بهاج، غير انت. انا قلت اني اتصيقر عليهم، يعني عندهم شيء ما يبونه، بايح شيء. ولا ليلي ولا ليلي ولا. دريت أن قلبك ينتج السكر لحالي، يقولون الأرض الدار كلك. هذا إماراتي، يلا الله إماراتي طال عمرك. حياك الغالي، تفضل. بس عايش في السعودية. عندك اعتراض ولا؟ مستثمر في السعودية، عفوا. عندي سؤال استاذ بهجت، تفضل حبيبي. جارك الغيب يسند بي كان تبغي الناس في جنة سلموا حي. اوه يا جعل سكينة. كنا نتابع على سما دبي، يجي برنامج اسمه اليولا ورعان يلعبون، كنت تتابعونه مثلنا، تذكرونه؟ ميدان كذا مربع دايري، شو اسمه، والميدان تراب، حاطينه تراب، يدخلون ورعان صغار يلعبون اليولا. كنا نتابع البرنامج على اسمه دبي، دائما يجي. سلموا علي حاضر محمد شارك الغي في سمد بي كان تبغي شوف الناس في جنة سلموا حي حاكم دبي محمد اللي مدين جمع جنة شارك الغي المنتج حمار حمار. سلموا حي حاكم دبي محمد اللي يا عم التصميم الخايس، ايش تقول له انه خايس صدق. واحد مصمم بيته والله لو انه استشارني. غالي عنده نازل في بوادي من انت؟ بهاج ولا كل ايه انا اكتشفت نفسي يا ريجيل ضروري ان يكون عندي شغله. انا من العينة اللي لازم عندي شغل. والله لازم، لو ما عندي شغل اموت كذا، يجيني مرض. الله يبقيك، ارحم مليون انت. صباح النور. ارحب. عصر. يا اخي اشكرك يا اخي. يا رجال رغم السعادة والصلاة في وقتها حياة حياة. و يا حبيبي أناسة. طيب الله يلعن أبو جده. أبك انطلقت على ذا يا ولد، أفلمت بهنا في بث، بس خلني أخلصه وأدق عليك أعلمك بكل شيء. إيه أنت وين بتروح الحين؟ إيه. والله يا عندي لك علم يا ولد، بس خلني أخلص وأكلم. عطني اسمع، عطني يا حبيبي 10 دقائق. يقول به والله 5 ساعات بعد. اشهد اني سنافي. تبي الصدق؟ بيض الله وجهي. بيض الله وجهي. باذن الله اننا استمر تكفى. ان شاء الله بالسعد اليوم. اليوم. خبزه، ايش معس فيها يا حمد؟ حسن هذب هذه. والله ترى الثقة صفر. والله ما عندي ثقة فيكم. الساعة كم؟ عقب 12 نبث وننبسط بإذن الله. هذا وجهي والله. إن شاء الله أفتح، إن شاء الله بإذن الله. إن شاء الله بإذن الله، إن كان أمورنا زينة ولا علينا خلاف، أشدني بفتح. يجعني ما عندهم كالدمان. بإذن اللي ما تنام عينه. إننا نلتقي إحنا وياكم 12 عقب 12 عقب 12. إن شاء الله بإذن الله. مرحبا منير، الله يوفقك. انتبهوا على أنفسكم، الله يسعدكم ويوفقكم، حب كبير والله. يلا مع السلامة يا حباني. إن شاء الله أن اليوم نلتقي بإذن الله. شكرا.